السلام عليكم اخوتي غزلان. شعودوا بخير، نتمنى تكونوا بامور مزيانه، يكونوا الوالدين بخير. اخوتي شحال هادي ما درت شي فيديو نظرا اخوتي مع هذا المرض هذا وهذا الوباء هذا، هرس بزاف الحوايج. الله يرفع عنا هذا البلاء وهذا الوباء وترجع المياه المجاريها ان شاء الله باذن الله. المهم اخوتي تحيه لكم، تحيه سلويه من اسامه ولد مينا اوفيسيال، وتحيه للناس المغرب من طنجة للقويره، والناس اللي يحبونا واللي ما يحبوناش مرحبا تا هما معايا، ما عندناش المشكل. وتحيه للجاليه المغربيه المقيمه باوروبا، تنوجه لهم السلام من هنايا. وخوتي كما الشورى بقينا في البلوك 4 باننا وصلنا لصربيا، وهذه يعني هذيك الطرق اللي دوزنا باش وصلنا لالمانيا. المهم اخوتي نبداو في بلوك 5 ان شاء الله. المهم اخوتي تسكريباو عندي في القناه، ومرحبا بكم اخوتي باش ديما يوصلكم الجديد ان شاء الله. وقريب ان شاء الله غادي ندخل لواحد المواضيع اللي تيسولوني بزاف ديال الدراري عليهم، واللي بغى شي سؤال ولا شي حاجه يخلي لي في كومونتير وغادي نجاوب خوتي. ومرحبا خوتي غزلان. المهم اخوتي كي وصلنا صربيا قلنا لكم اخوتي، كي وصلنا سلوفينيا بقينا تنساينو اخوتي كيران باش يجيو، وهادي معركه نظرا كاينين الناس قبل منا، وهادي خصك تسنى 4 ايام تمايا وانت تتنعس، فهمتيني، في الخيام وهادي باش تسنى بان يجي الكار باش يوصلك، حيت كاينين الناس قبل منك خصهم يمشيو. المهم اخوتي حنايا بقينا تنساينو، هادي ضربنا واحد 4 ايام انا وداك الدري اللي قلت لكم بقى معايا من اكادير. ضربنا 4 ايام، مده 4 ايام جا الكار، هزنا دخلنا النمسا. خوتي مع دخلنا النمسا، مع اللي دخلنا للنمسا خوتي داونا لواحد الجمعيه بقينا فيها حتى هي، وهي كذلك لقينا واحد الناس قبل منا، يعني خصك تسين النوبه ديالك باش يجي الكار باش يدخلك لالمانيا. استغفر الله العظيم. المهم اخوتي بقينا اخوتي تمايا في النمسا، هي هذيك دخلنا كلينا، كاينين الناس قبل منا قالك خصكم تبقاو 8 ايام وهذه ماشي مشكل. راه المشكل اخوتي شوف ربي باش عرفوا ربي كبير الحمد لله، فهمتي، ربي ما عمرو خيب بنادم، ما عمرو خيب العبد ديالو الحمد لله، لا اله الا هو. شنو وقع لنا اخوتي، فهمتي، بقينا تمايا مع عارفين حنا ملي قلت لكم في البلوغات اللي دازو قبل باننا حنايا زورنا واحد الوثيقه باننا عراقيين، وهذه راه اخوتي النمسا كاين مترجم عراقي، وهذاك المترجم العراقي تيسولك على اي حاجه متعلقه بالعراق، فهمتيني، يعني مثلا فهمتي الدار مثلا غتقول له هاد الدار غيقول لك تحت منا قهوه، بحال مقدم الحومه عندنا وكثر كاع، فهمتي. مشاو اخوتي جيبوا لنا مترجم، مشات تتقلب عليه واحد خيتي قالت لنا منين نتوما، قلنا لها من العراق، تتقلب لنا على مترجم باش تاكد باش ندخلوا لالمانيا. شوف ربي كبير اخوتي وحق الله، المده اللي مشات تتقلب على المترجم باش يجي يكون حصلنا، كون صافي وصل، كون حصلنا داك المترجم، كون رجعنا اخوتي للمغرب ولا رجعنا لتركيا يردونا عرفتي منين، فهمتي. ولكن باش تعرفوا ربي كبير الحمد لله، ربي ما تيخيبش البنادم الخطوات ديالو، اللي مرضي الوالدين نيفتو صافي ما عمر ربي يخيبو، فهمتيني، ما يكونش غدار، يكون مع الناس زوينين، يدير الخير، ما عمر ربي يخيبو، يدير الامل في الله والثقه في الله، والله ربي ما يخيبو. المهم اخوتي شنو وقع لنا، مشات تقلب اخوتي على مترجم، ملي مشات تقلب على مترجم حنايا شنو قلت لكم تنسينو الكار باش دوز 8 ايام عاد يجي دخلنا لالمانيا. وتما كاينين العائلات بزاف، عراقيين، سوريين، افغانستان، جميع الاجناس، فهمتيني. المهم بقينا اخوتي ديك المده مريحين، تسمع واحد البنت فهمتي عربيه من سوريا تتقول شكون اللي هنايا، جوج ديال الناس. يعني شنو معنيتها، يعني الكيران، يعني العائلات تيمشيو عائلات، فهمتي، باش تدخل المانيا تيمشيو عائلات، ما يمكنش مثلا الراجل يمشي هو مراته ويخلي ولدو، مراته ولدو غيخلي ولادو، فهمتي، ما يمكنش، ما تيتفرقوش، خاص يمشيو مثلا تيمشيو 10 11 12، فهمتي. هذاك النهار بقاو جوج بلايص اللي ناقصين، ديك المده اللي مشات هي تتقلب على مترجم، مشات تتقلب على مترجم هذيك خيتي الاخرى، حنا جات عندنا وحده اخرى قالت لنا شكون اللي هنايا، جوج ديال الناس. شوف ربي كبير اصاحبي، حنا انا وداك الدري ود اكادير هزينا صبعنا، قالت لنا يلا وجدوا راسكم غتركبوا دابا غتمشيو غتدخلوا لالمانيا. مشينا اخوتي فرحانين، نكذب عليكم واحد الفرحه اللي ما يتصورهاش، فهمتي، ما يتصورهاش بنادم، علاش؟ حيت كون جات لنا ديك خيتي مترجم غيحصلنا، حنا مغاربه ودايرين راسنا عراقيين، غيقولنا مثلا الدرب في العراق، وهذا واش حنايا عشنا في العراق، حنا ما عارفينش هذاك الشيء،
يعني باش عرفوا ربيك به. المهم ركبنا انا وداك الدري ود اكادير، طلعنا مشينا دخلنا الكار الحدود باش ندخلوا عند البوليس ديال المانيا باش غادي يحقوا معنا بزاف د الحوايج. المهم اخوتي شحال وحنا غاديين في الطريق فهمتيني، شي شحال نقول لكم اخوتي، شي من النمسا لالمانيا درناش بزاف ديال الوقت، درنا شي 8 د السوايع هكاك ولا 7 د السوايع دخلنا لهاديك الحدود. المهم بداو تيقلبوا عباد الله عاونوهم كدا هادي تيدخلوهم كوميساريات تيحقوا معاهم باش يدوزوا الحدود ديال المانيا، يعني هادو مخزن ديال المانيا ديال الحدود باش يعطيوك الامر باش تدخل، حيت كاين اللي عنده المشاكل كي شي واحد كذب عليهم ولا هادي تيردوه تيقولوا له ما تدخلش عندنا البلاد ديالنا. يعني هادشي هذا واخا خوتي نعاود لكم هادشي هذا يعني وقع شحال هادي يعني اعوام هادي، ولكن باقي المهم هذيك الطريق ولات صعيبه ولاو الدراري تيدوزوا على طريق اخرى يعني بنادم باش يستافد. المهم اخوتي شنو وقع لينا، دخلنا المهم بداو تيحقوا معانا من هنا، جلسونا في واحد الطابله تما في كوميساريه واحد الكراسه تيسولوا هذا انت منين انت منين انت منين، انا هادي افغانستان سوريا العراق كدا من هنا. وما خوتي شنو غنديروا ما نديروا، وصلوا لعندي انا وهداك الدري بقاو عندنا منين نتومايا منين، وجايين معنا واحد المغاربه تلاقيناهم تمايا في هذيك الحدود فين كانوا تيحقوا معانا كازاوا. المهم قلنا لهم منين نتوما، وهادي قلنا كازا، وتا هما مزورين نفس هذيك اللعيبه اللي درنا حنا زورنا عراقيين، تا هما مزورينها تا هما عراقيين. دازوا عندهم البوليس هما الاولانيين قالوا لهم منين نتوما، قالوا لهم من العراق، قال لهم من العراق، قال لهم واخا مع كاين في اي بلاصه في اي مخزن مشدوك في الالمان في النمسا في سلوفينيا تتلقى معاهم مترجم عربي سوري ولا هادي ضروري باش يتواصل معاك ويعرف اللغه ديالو ويعرف شنو تيقول لك شنو تتقول له. ما يمكنش فهمتي، يعني كاين بنادم ما عندوش اللغه وهادي ما يمكنش غادي يهضر مع المخزن. المهم ما عليناش، مشاو قالوا لهم من العراق، مشى هذاك العربي قال لهم من العراق، قالوا له قال لهم انا جاي، مشى جاب لهم مترجم عراقي، احنا باقيين فيه هربنا منه من النمسا وطحنا فيه في الالمان، مشى جاب بقاو جا. المهم من هنايا المهم بقى مواطن شويه واش وصلنا النوبه ديالنا انا والدري باش يسولونا منين، هما كانوا قبل منا، قالوا منين، قال لهم من العراق، جا مترجم عراقي فين تسكنوا في العراق كذا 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 كذا، حصلوهم والبوليس الالمان ما عجبهمش الحال بانه كذبوا عليهم وهذه ما تعجبهمش اللي كذب عليهم، حصلوهم عطاوهم الكيت اخوتي. شنو هو الكيت؟ ملي تسمع الكيت لا في اسبانيا ولا في المانيا ولا في اوروبا كامله تتسمى الكيت هي تيعطيوك واحد الورقه في الكوميساريه باش تخوي البلاد ديالهم في هذيك المده اللي تيعطيوك، يقدروا يعطوك 3 ايام، يقدروا يعطوك 24 ساعه، فهمتي؟ هذاك هو الكيت، يعني تيعطيك تخوي الا لقاك هذيك المده اللي تعطيك، ما تعطيك 7 السوايع تخوي المانيا، الا لقاك مثلا دوزتي مثلا في الساعه الثامنه مثلا لقاك شمايه غادي يديك غيصيفطك للحبس ومن بعد غيصيفطك للبلاد. يعني هذا هو الكيت اللي تنهضروا عليه باش يعرف بنادم بزاف د الحوايج، يعرف شنو يسمع الكيت يعرف شنو هو الكيت، يعني هو المغادره تتغادر من البلاد. المهم ما عليناش اخوتي، شدوهم عطاوهم الكيت خرجوهم قالوا ما تدخلوش لالمانيا، حنا مغاربه وما حصلوا، حنا اخوتي حتى حنا بحالهم عندنا نفس الورقه باننا عراقيين وهادي، شنو غنديروا ما غنديروا. اقسم لك يمينا اخوتي تا قلت شوف ربي كيعاوننا في النمسا غادي يعاوننا حتى هنايا. جاو عندي قالوا لي منين نتايا، قلت لهم انايا، قلت لهم المهم اخوتي باش ما نفوحش عليكم ولا نتكبر عليكم، انا ما فياش هذاك الشيء. المهم اخوتي بالرجوله انايا قبل ما نجي من المغرب حارق كنت نقرا واحد شويه ديال الالمانيه، حيت عارف راسي غادي يعني كنت نقرا واحد شويه وكانت عندي معاها شويه. قالوا لي منين وهادي، قلت لهم ايش بالماروكانسي، يعني انا مغربي، قلت لهم بالمانيه، قال لي ماروكانسي وباش هضرت معاه بالمانيه زاد تدهش فهمتي، ويلي مغربي كيفاش جا دخل لهنايا وتيهضر بالمانيه. مشى تيجري اخوتي، انا تخلعت تيعيط للبوليس اللي خدامين معاه، مشى لواحد البلاصه لهيها في الكوميساريه. قلت انا شنو غادي ندير، قلت لواحد البوليس قلت له غنمشي للطواليت فهمتي حاشاكم. مشيت للطواليت، شنو اول حاجه فكرت فيها اخوتي، مشيت اخوتي شديت هذيك اللي مزور ديال العراق حركتها كامله شعلت فيها بريكه ورميتها في هذيك ورميت عليها الماء فهمتيني باش ما يلقاوش عندي الدليل. رجعت قالوا لي كيفاش دزتيه وهادي جاو عندي تيجري وتا الدري تا هو يقطعها، قلت له شنو درت شنو تا هو، قلت له سير حرقها وقطعها، قال لي عندك الحق، مشى تا هو قطعها قال لهم انا مغربي هادي
المهم انا جاو عندي قال دخلوني، بداو تيقلبوا لي الحوايج ديالي هادي، لا تكون عندي شي حاجه راك عارفين مع داكشي ديال الارهاب مع السلاح الابيض بزاف د الحوايج. قلبوا لي هذاك الصاك ديالي من هنايا، قال لي سبريخن دويتش، قال لي واش تهضر بالالمانيه؟ قلت لهم انا تنهضر بالالمانيه. قلت لهم يا سبريخن دويتش. قلت له اش بيكم اش بين ماروكانسي؟ قلت له انا مغربي وتنهضر. قال لي كيفاش تهضر؟ قلت لهم انا